كاين واحد النوع ديال الرجال كتكون عنده واحد الشخصية كتخلع البنات وكيضربوا ليه الف حساب، عكس الدمادم اللي كيديروا ليهم الجرو في الشواري وكيلعبوا عليهم العشرة وما اكثروا. الفرق بين هذا وهذا غير في التصرفات ديالو معاهم وكيفاش كيفرض عليهم عقليته، ماشي كيخلعهم بالتأوبيش ولا بالقباحه. دريه كتخاف من الراجل اللي قادر يأذيها في المشاعر ديالها بعقله، ماشي بالقوة والعنف الجسدي. هنا كنهضروا على جوج داخلين في علاقة، ماشي في مرحلة تعارف. دريه ملي كتكون كتبغي شي راجل وكيبين ليها هاد الصفات اللي غنذكروا او كتكتشفهم فيه، كتولي طالبه معاه غير السلاك وكتولي خايفة على راسها لا تفقدو. ثلاثة ديال الصفات كفيله باش يخليها كتحترمو بزاف وتشد معاه الطريق. اول صفة هي عقلية الوفرة وتعدد الاختيارات. السيد عنده بزاف ديال الاختيارات وشله بيبان، ما كايناش غير هي مفيكسي عليها. شحال من واحد كيحاول يوصل لشي وحده باللي راه غير هي اللي كاينه ومن غيرها ما كاينش، باش يبين لها زعما الوفاء ديالو والتقدير الكبير، وهذا غلط. الدريه ملي كتعرف راسها راه هي الاختيار الوحيد عندك وحاطه في المركز الاول، كتفهم باللي راه ولات لك ادمان ونقطة ضعف وكتبدا تلعب عليك وتشدك منها، ماشي كتحتارمك كيف كيحساب لك. ومن هنا كتدخل لك الابتزاز العاطفي وتبدا تقول لك الا بصح كتبغيني يجري على امك. الدريه ديما حطها حاجة ثانوية، ماشي هي كلشي. انا ما غنقولش لك خونها ولا دير عليها عشرة، تكون غير هي، ولكن حسسها باللي الا هي سدات بابها راه ما غتوحلش. كاين شله بيبان بكلمه قادرة تحلهم وتنساها للابد. ثاني صفة هي تعرفك انسان مرغوب، اي وحده تبغي تكون معاك، ماشي غير هي بوحدها اللي قابله عليك ومن غيرها غتلف بك. فاش كتشوفك عندك بزاف ديال المعارف وكلشي كيسول عليك وكيبغيك سوا بنات ودراري، هنا كتولي خايفة على راسها. الا خوات بلاصتها بين ليلة ونهار ما غتبقاش تلقاها، كاين اللي بلاصيها. تخيل القضية بحال بلاصتك انت في القهوة نهار الماتش، الا نضتي منها بقيتي تما واقف. فاش كتعرف هي فيك هاد الصفة ما كتقدرش تخوي بلاصتها، واخا تنوض معاها معركة في الاخر هي اللي كتلبدها وكدوز تشد القنت. ثالث صفة هي برودة الدم، وهذه هي الصفة اللي كتمرض الدريات. فاش كتشوفك مكالمي وماشي اي حاجة كتنير فيك وماشي اي حاجة كتعصبك وماشي اي حاجة كدير معاها بالك، كيصعب عليها تلقى نقط الضعف ديالك، ما كتلقاش منين تشدك، صعيب عليها تاثر عليك ولا تخربق لك المزاج ديالك. ونقطة اخرى مهمة هي التحكم في الرغبة الجنسية، وهاد النقطة ولاو كيدوزو منها بزاف ديال البنات لدوك الرجال المكابيت اللي عمرو عرف الفشلوق فيه الشوك تفتح compte فيسبوك. اغلب النساء ولاو كيستعملوا الجنس والمتعة كسلاح كتحل به الراجل المكبوت باش تدي منه اللي بغات. فملي كطيح ماشي واحد محكم في الشهوات ديالو وكاع ما مزق ليها، كيصبح السلاح ديالها بدون فائدة، حيت رصاصو ما كيموتش به، شبعان وكاع ما مسوق لداك العالم. الا كانوا فيك هاد الربعه ديال الصفات عمر شي وحده غطلع لك فوق راسك. بين ليها هاد ربعه الصفات وغتفهم راسها راه طاحت مع واحد حار ماشي طايح في ال niveau، غتولي حاضيه معاك وراده البال التصرفات ديالها، حيت الا دارت معاك هكا ولا هكا عارفاك غدور sans retour. اذا حاول تكتسب هاد الصفات ودمجهم في الشخصية ديالك، لانهم مهمين بزاف وغيحميوك من بزاف ديال المشاكل وما غتبهدلش في حياتك.